بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبزي ناي فقهي أستمهرو انريو زلنا تي سرعات أسلاماي كمي جيرو كتهار كم دلوو كومو دماني اتماي زتقملو انتاي كخون اللو مالت كاب نجاسة زرحق كخون اللو كومو نتتقملو أقحى دماني نسوين تهر كخون كم دلو زبل ابتزحال فرئينا نيرنا حادي أقداسي أرستون ابتزحال فذكرنا يزنبرنا نوعو حجي كنريوينا وقصلتو بزعبا قضاء الحاجة وأدابها قضاء الحاجة شنت دقة شنت قلقل كتوتصن كلها سرعات أداب اللو سلمنا نقول نجارات سرعات ملكعن غيرو اللي إمالتيو كاب انسسا زفلينا دما السلامي سرعات غيرو تطهيرو تسريو يو كاب شنت دقة زملس مالتيو ولذلك أبزي أرستزي انتاي ذكروا علماء الاستنجاء والاستجمار دبل استنجاء انتاي مالتيو استجمار انتاي مالتيو استنجاء انت دقا شنت دقة وشنت قلقل مسكدكا نتبوتا دوصلو بماي غيركا انت دقا انصح كايو صريخا استنجاء يبحال بورقت وي بزخونه منديل غيركا دماني انت دقا صفيف كان صريخا دماني استجمار يبحال اذن بماي تتقملو استنجاء يبحال بخالي مصرغي غيركا تتقملو دماني استجمار يبحال ازي كابتي قندي كنفلطو زلنا عبيتي ارستيو مخنياتو صلاه بدي طهاره تقبالنت يبلون قدمي صلاه مئتاونا دماني كله كابسونتنا دوص تطهيرنا نصيحنا بدحرينا ودو نغبر مالتيو مو نحنا فليتنا ندقنان نسدرانا دما نا استنجاء نا استجمار دماني كنفلطوم طهاره خفلطو نا قدن يخون ولذلك ازي استنجاء بما يكون وي بمنديل بورقه تتقملو كلتيو ماين تي ورقه انتراته تقيم كاز بلص مالتيو وي دماني ماي طرايون اخوليو وي ون حاديو كاب كلتيو ون كتقم تخيليخا ولذلك نزي قدايزي النبي عليه الصلاه والسلام كونتاتهم كمي كم زنبره كمي لو ينصحو كمي لو يصفو يصريو خم زنبورو بعلم النبي عليه الصلاة والسلام زعلمونان زمهرونان سرعات له مالتيو أنس رضي الله عنه تايبل النبي عليه الصلاة والسلام يدخل الخلاء عبشنتي قلقل أرحقهم خدون يرم النبي عليه الصلاة والسلام فأحمل أنا وغلام أنن حد قول عند ما نيرنا تين رسول تقملو ماي حزنا لهم نخيد نيرنا إداوة من ماء وعنزة فيستنجئ بالماء النبي عليه الصلاة والسلام بماي غيرهم استنجاء يقبرون يروم إذن اتي قلقل دوز قالو نعقو بماي غيركا صريخا صفيفكا كتسي يزلكا مالتيو ستنا عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم تايبلا إذا ذهب أحدكم إلى الغائط فليستطب بثلاثة أحجار فإنها تجزئ عنه رسول عليه الصلاة والسلام لهم انتدى حادثب نابقل كيدو فليستطب بثلاثة أحجار لهم بثلاثة امنجيرو يتصري لهم فإنها تجزئ عنه ثلاثة جزي انتدى أزريو يأخلو لهم والجمع بينهما أفضل طبعا ماين كالي مصرغن غير كحتقم زي تدبلصيو والاستجمار يحصل بالحجارة أو ما يقوم مقامها استجمار مصرغ زخونه إلنايو استنجاء بمايو استجمار انت دا تقبر لخا خوينكا تتقم تدا خوينكا بإمني ويدماني كم إمن خوينو زغلغل كل فقد زخونه نجر منديل ديو ورقه ديو ويدماني كم عنጨት مسالي ديو زي غوادا انت دا خوينو بوغيركا تتقم كتنقص تخيلي خمالتيو وكم دا امثله لأن النبي عليه الصلاة والسلام كان يستجمر بالحجارة النبي عليه الصلاة والسلام بإمن جيروم يتقومون يروم فيلحق بها
ما يماثلها في الإنقاء أمبار بإمني تقوم خام نبورتم قدامت نعو زمسل دماني كل منصه مصري زخونه دما خطقم تخاليخا ولا يجزئ في الاستجمار أقل من ثلاث مساحات كتصري كتصففن كلخا كاب سلسته غزي زوحاده غيركا كتقم يبلكان يعني بزوحاده سلسته خطقم عليكا كابون لعلت زيكونو كاب سلسته زوحاده طرا غيركا كصريكا ايكلنيو لحديث سلمان سيدنا سلمان انتهى يبلو رضي الله عنه نهانا يعني النبي عليه الصلاة والسلام رسول عليه الصلاة والسلام سيكل كيلو من هايلو أن نستنجي باليمين بيمانكم استنجاء كي تقبروا إلو منها بيمان كاي تتقمني خاخة تصري مالتيو بتسقام كاخة تتقم وأن نستنجي بأقل من 3 أحجار كاب سلسته امن زوا حاده غيرنا هنتقم دماني كل كيلو منها وأن نستنجي برجيع أو بعظم كومو دماني استنجاء كنقبر دماني برجيع بفانديا مالتيو بفانديا خينتقم كل كيلو منها أو بعظم كومو دمان بعظم خينتقمين كل كيلو منها يبلو إذن أبزي عبي زخوني أستمهروا النبي عليه الصلاة والسلام زمهروا ومزنبورو أولا يمانا إيدكا تبلعلو مسب تراخبولو سلازخوني بقو غيركا كتحاصب يبلكان مالتيو انت دا بصقاما إيدكا كومو دماني انت دا منديل وي ونعوزتك انت دا تتقما لها خوين كان ما ماي تزيرخب كان ماني كاب سلسته غزي زوا حاده مصراق كنصحك يكلنيو وأن نستنجي برجع أو بعظم كومو دماني بفانديان بعث من دماني خنتقم كل كيلو منا يبلو مالتيوم إذن قضاء الحاجة قدايكا كتفتصم أبقلقل أبتخدلو زخلو زي سرعات كمالا زلو إمالتيو كالي كابت كمالا زلو أبقضاء الحاجة استقبال القبلة واستدبارها حال قضاء الحاجة ناب قبلة قصكاخت كون يبلكان كمون حقوقان قبلة ختهو يبلكان لا يجوز استقبال القبلة ولا استدبارها ناب قبلة قصكا ويحقوقها يبكا دماني قلقل بفلي برخان تدا خوينو ناب قبلة كتكون يبلكان مالتيو ازي حال قضاء الحاجة في الصحراء انت دا أبقلقل ويابشنتي انت دا خيدكا مالتيو بفلاي دماني أبقول انت دا خوينو بلا حائل زخل كل نجر زي بلو مندق زي بلو انت دا خوينو مالتيو لحديث أبي أيوب الأنصاري حديث لنا أبو أيوب الأنصاري زم حلال فور رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي عليه الصلاة والسلام تايلم إذا آتيتم الغائط انت دعانا بشنتك الكيدكم فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها قصكم وناب قبلة قصكم ما يتخونوا حقوقهم من أي تحابون قبلة لهم ولكن شرقوا أو غربوا لهم وينام معراب وينام مسرق قبوريكم لهم ازي عم مدينة مالتيو عم مسرق معراب نام مدينة ناب قبلة سلازي كونا مالتيو أبكالي بوتا دماني نام مسرق وينام معراب وين انت دا أخوين تقبلة خاوين نابت قبلة قصكاخ تقبر يبلكان مالتيو أبو أيوب انتايبل فقدمنا الشاملو ناب شام مسكد ناسني ابتشام زنبرة مراحيد يبل اتشنت بيت قد بنيت نحو الكعبة ناب كعبة قوتو مالت ناب قبلة نيرو فننحرف عنها نحن دمان بعلنا كول نبل نيرنا ونستغفر الله سبحانه وتعالى استغفار دمان نقبر نيرنا يبل مالتيو إذن بفلاي أبقول انت دا أخوينو ناب قبلا قصكاخت كون يبل كان انت دا دتهانت كوينو جن بستخاء لمتن كهنت كلو انت قزاون ناب قبلا قصو كون يبلون اتي شنت بيت مالتيو إذا كل زي ما شاء الله سرعات كابزي جميركا كسابز لا على كونتات نا إسلامنا كل يمهرنا مالتيو ولذلك كل زي خطرين كلخا
ናይ بحق እዚ دين እዚ عبي كبرت عبي عبيت كم زلو مالتي كساب كمز زأكل نخل قدايات كنمهارن بو خنطقمن كاب عززنا اب تعبيت قدايات دماني بزياده تنتاني كم زلو زطراطر هيكونن مالتي انتي يبلو ان كان في البنيان او كان بني وبين القبلة شيء يستره فلا بأس بذلك انت دا انا قبلة قصو انت دا خوينو تتهانيصو زلو بمسروتو نا قبلة قصو كنص يبلون لكن انت دا انا قبلة خوينون دغارد ነገር ስለዘሎ دحاني زبل علماء الله مخنياتو حديث لنا ابن عمر انه راى رسول الله صلى الله عليه وسلم يبول في بيته مستقبل الشام مستدبر الكعبة النبي عليه الصلاه والسلام اب كل زكونه ነገር انت دا خوينو نكعبة بحقوقهم هيبهم قضاء الحاجة يفصموا سلازنبرو بارين تدأ كول اللو زخوله كان نجر هالو خوينو دحاني بلو لكن اب قلقل تخوينو قلنا بقبلة قزكا قد كوني بالكان ولحديث مروان الأصغر قال أنا خاي بن عمر بعيره مستقبل القبلة ثم جلس يبول إليه ابن عمر انداخد خلو من قدي شنت دغه مسدليو كاب جملو موريدوم نتا جمل اب قدميهم غيروم مو زنبورو ناب قبلا غصهم يم نيروم لكن جمل سلاز كولت كويلاتم سلاز نبرت ازي كول انت دالو خوينو صقم يبلون مالتيو انتايبل ثم جلس يبول اليه كوفيلوم شنتي ماي شينوم يبل مالتيو فقلت أبا عبد الرحمن أليس قد نهي عن هذا أنت أبا عبد الرحمن مش ناب قبلا قد كذا أخل كل مسبلو قال بلا هو لكن إنما نهي عن هذا في الفضاء انت دعا أبقول كوينو يتخلكلنا دخل كلل كان نجر انت دعا الله كوينو قل زي فقدي إلوهم طبعا ابن عمر ما شاء الله كابتم عبيت صحابة بزح فقه الزنبرومي أما إذا كان بينك وبين القبلة شيء يسترك فلا بأس له أمونغو هان أمونغو قبلان دخارد ويدخل كل نجر تدعلو جن تسجم يقولوني بالمالتيو إذن إذا حدا كابتي سرعات أب شنت دقة شنت قلقل كتكيدن كلها كما لا زلوا مالتيو ما شاء الله ديننا معرخ اندمنتاي عبيت هاللون كله نجرات كله تنتانيو قليز أملنا النبي عليه الصلاة والسلام برهان يوم قريفهمنا كمون كابتيك في اللدلو أبجزي قضاء الحاجة أبشن تدقشن تقلقل كتكيد كلخا ما يسن فعله لداخل الخلاء كتأتون كلخا نابشن تبيت انتاي كتمال ألك يسن لدخول الخلاء قول بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث تبل كتأتون كلخا بسم الله إلكا يا رب عقبني كاب خبث والخبائث إلكا تأتو مالتيو اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث تبل مالتيو وعند الانتهاء قدايكا فتسئمكا طهارها كل أماليكا تفيفكا كتوتسئنك لخادماني غفرانك تبل غفرانك الكات مالتيو وتقديم رجله اليسرى عند الدخول واليمين واليمنى عند الخروج ما شاء الله رأي حتى سرعة دمان زيادة دمان تيالو نابشنت بيت كتأتو خلخا بتسقاماي إقرخا أتويخا تسقاماي إقرخا أقدم كتوت خلخا دماني يماني إقرخا أقدم وألا يكشف عورته حتى يدنو من الأرض أمريت كي قرب كخلخاون عورها كتقلع بالكان كساب تحت تبل عورها كتقلع بالكان بدوك خلخا عورها كتقلع بالكان إذا وين كحدا كابت السرعات كابت آداب كما لا زلو قداي مالتيو وإذا كان في الفضاء يستحب له الإبعاد والاستتار انت دا أبقول كوين كادماني دخولة كان نجر دخل كلا كازجاردة كان تدأزي اللي خوينو دما أصبك كاب عين سبر حق كتبل دماني إزي تدبلت حتى لا يرى وأدلة ذلك كله نزيد ماني مرتعز خون حديث جابر رضي الله عنه انتهيلم قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مس رسول عليه الصلاة والسلام حد وان وصينا يبل في سفر هم قشا
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يأتي البراز حتى يتغيب فلا يرى رسول عليه الصلاة والسلام مسؤوم كنجيشن كلنا انت دعنا بشن تدقنا بشن تقلقل كيدوم أرحيقهم خودوا نيروم سبايريهم النيرو إذن إذا كابت آداب سرعات كل زلو كم انسسا أبسخون بوتا سبندار أيكا قداي كات فتسمي بالكان تايداني كول كتب لك بفلا ياب قول تخوينو دما أصبئكا كترحق عليكا مالتيو كمون حديث علي رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ستر ما بين الجن وعورات بني آدم إذا دخل الخلاء أن يقول بسم الله اندحريلك شمنا يربخ سمعن كله شيطان وأجنان كبا خيروحك يوم بأريا منغو خانا منغو أجنان ستر مكلاخلي زخونكا بسم الله مبالي إلو إذن بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث إلكاخت أتون كلها أزي تحلوا لها كاب أجنان مالتيو وحديث أنس كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء النبي عليه الصلاة والسلام أبشن تدق كأتون كله انتهي بلونيرم اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث بلونيرم ذكر حفظون كن مهارون كنفلت أنزل لنا مالتيو اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث الكاتأتو مالتيو نابشنت بيتك تأتو خلخا وحديث عائشة دماني إذا خرج من الخلاء كاب شنت بيت كوت كله انتهي بلونيرم إلن غفرانك تبل مالتيو مغفرة كاب ربي تتقلب مالتيو قل علماء انتهي بلو أسلامي كلها جزي كاب ذكر الله كقارت يبلون نرب مذكر لكن أب شنت بيت انت دعالتي خلقها وي شنت قلقل شنت دقن تدعا قداي كاتفت مالخا خوين كاب زي ذكر الله هيتقبرني خا مو كاب ذكر الله قارت كاس لديت أنحكا بخومي خا غفرانك تبل دلخا يبلو قال دماني الله سبحانه وتعالى أزاز بلعك عند ستخيان أبكبدخا كوفيلا موصاوين تتسئن نيركا من قالو رحمن يربي رهرهينا يربي زخلو زخن انقساقسن دلاينا كنفصم هيبونا دلمو ازي مغفرانات كايو مبر نحنا بزح سنبتاتوينا لنا زبلون دحازي مالتيو نعم حديث ابن عمر دماني طبعا صحابة النبي صلى الله عليه وسلم زمروصات بلوصات زخونو كل كنتاتنا رسول عليه الصلاة والسلام أما حلالي فوملنا ابن عمر وين انتايلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد الحاجة لا يرفع ثوبه حتى يدنو من الأرض النبي عليه الصلاة والسلام قد يوم قضاء الحاجة كفتسم خلو كساب تحت تقامر الزقربو عورهم هيقلعون يمنيرهم إذن عورها كتقلع عبل كان مالتيو سقاب أتصبئكا ناب دن مالت نابتي تقلقل تفتسم هلو بوتا سقاب تقرب مالتيو إذي كابتي كفتسم دلو كومو دماني آداب سرعات كمالا دلو أبناي قضاء الحاجة مالتيو شنت دقو شنت قلقل كتكيد كلخا طيب المسألة الرابعة ما يحرم فعله من أراد قضاء الحاجة ندافت أمك خلخا كتكل كولو زقبأ كان قرات اللو أولا يحرم البول في الماء الراكد ماي عقار ما ينتدع خوينو أبتعقيرو زلو ماي أبو كشيين إزي حرامي لحديث جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن البول في الماء الراكد النبي عليه الصلاة والسلام أب عقور ماي أبو كتشين كالكيلوم يوم حرامي شوف تسلمنا معرخ اندمنتين يتسريت مغنياتو تعاقيرو دلو ماي تحادة متيو أبو اندحد أشيدنو تحادة انت متيو انت أبو قداي فتسيمو جنان كومون كالي حماماتن كمسأل كازي خئليو أمو النبي عليه الصلاة والسلام حرامي يلوم نهى بل النبي عليه الصلاة والسلام كالكيلوم عن البول في الماء الراكد تعاقيرو زرع خايا ماي حرامي بأخت شهين انتهى لك أبزا تعاقيرا زلا أب سفيح قول انكالك أب قول كيدكا
ጉዳይካ ክትፍጽም ይዘለካ إذن يحرم البول في الماء الراكد أب عقر ماي كتشين حرامي مالتيو ولا يمس ذكره بيمينه وهو يبول شنتين داشنك خلخاون عورخا بيمانكا كتحزي بالكان ولا يستنجي بها كوم دماني استنجاء بيمانا إدكا تقامي بالكان يمانا إدكا أبشنت بيت ጥራሕ ክድገፈሉ ክትሕገዘሉ ተዘይ ኮይኑ ብኡ ጌርካ ክትጸሪ ብኡ ብዓውራኻ ክትሕዝ ይብልካን ማለት እዩ ምክንያቱ ነቢ عليه الصلاه والسلام ታይሎም اذا بال احدكم فلا ياخذن ذكره بيمينه ولا يستنجي بيمينه عورኡ بيمانو አይሓዝ ከምኡ ድማኒ بيمان ድማኒ استنجاء አይግበር ኢሎም النبي عليه الصلاه والسلام اذن كل ነገራት ኣብ قلقل مسوص اخاون كتقمل دلكا بصقاما ايدكا تقمالكا ما شاء الله هذه كابت آداب سرعات ني اسلامنا مالتيو وايضا ويحرم عليه البول او الغائط في الطريق امن قدي سبز حلفلو ويون سبد صلولو ابو دماني كتشين حرامي ምክንያቱ ንስኻ ንቁሩብ ደቃይቅ ኢኻ ትጸንሕ ዘለኻ ነዘን ቁሩብ ደቃይቅ ኣብ ትኾነ ጎልጎል ከይድካ ክትፍጽም ትኽእል ኢኻ ኣብታ ሰብ ደጽልለሉ ወይ ድማኒ ሰብ ዝሓልፈሉ ቦታ ኣብኡ ክትሸይኑን ሓራም እዩ يحرم أو في الحدائق العامة ويون سبات كبلو كف دبللو بوتاتات وي تحت قرب بفلاي قرب فرزهب قرب انت دأ خوينو أو موارد المياه ويون سبات ماي ميصيوم دوستلو كباب انت دأ خوينو أبو كتشين حرامي مالتيو كل لما روى معاذ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الملاعن الثلاث لهم النبي عليه الصلاة والسلام كابزن سلسته لعنة زوردا كاباتن تتنققوا لهم مخنياتو انت دأ لعينك اي ابزي از فصمسني رب لعنو انت دأ يلوم ازي تقبالنت አለው لعنة ማለት ድማ رب ካብ رحمو يرحقو ማለትዩ ስለዚህ ካብዘን سلسته ናይ መላዕን ደኾና ካብአተን ተጠንቀቁ ይሎም البراز في الموارد وقارعة الطريق والذل ابتي سب ماي دليوم دمالالسلو بوتا ناي ماي زلون كومو دماني قارعة الطريق سب دحلفلو بوتان والذل كومو دماني سب دصللو كابزيان ملاعن لعنا زوردا زخونا كاباتن تتنققوا يلوم النبي عليه الصلاة والسلام أبكالي حديث وينالو حديث أبي هريرة النبي عليه الصلاة والسلام اتقوا الملاعن إلهم كابت لعنا زورد مرقم سبكي رقمكا كابو تتنققوا إلهم قالوا وما الملاعن تأت ملاعن مسبولهم يا رسول الله قال الذي يتخلى في طريق الناس أو ذلهم أبتي من قد نايسب زحالفلو ويدماني دزلولو أبو قضاء الحاجة شنتي دشين إلهم مالتهم إذن إذي كابتي سرعات كتنققلو زلكا كتوعلو زي بالكا قداي إذي مالتيو كوموين أبجزي قضاء الحاجة قداي كان دافت سمكا يحرم عليه قراءة القرآن قرآن كتقرأ أذكار كتكبر حرامي ويحرم عليه الاستجمار بالروث أو العذم كمو دماني بفانديا ويبعزم غير كادماني وي مغبي كبرت زلوك مغبوين ولا كود تدربيه تخونه بو غيركا كتصفف وي دماني كدرز اي فقدنيو لحديث جابر حديثنا جابر انتاي دبلالو نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يتمسح بعظم أو ببعر بفانديا ويدماني بعظمي غيركا كتنصه ويدماني استجمار كتكبر ويكدرز النبي عليه الصلاة والسلام كل كيلوم إذن إزي كابتي كنت نقولو زلنا أب قضاء الحاجة وقضاء الحاجة إزي عينة إزي سرعاتات زلوئي كابس إزي سرعاتات زون كان مالون كنت نقولون زلنا إيو مو إزو قدايزي كنفلتون ندقنا
نولادنا كنفلطو زلنا قداي ونسأل الله عز وجل أن يؤدبنا بآدب الإسلام وأن يوفقنا للفقه والعمل به وصلى الله وسلم على نبينا محمد